السلام عليكم. عرفتي شحال مرة جالسة نمونطي في هاد الدقيقه، تنعاود تنبغي نعاود لكم بحال غنعاود لكم قصة حياتي. هنا غير واحد المقطع صغيور في ال train بعد ما سالينا الفلوس وراجعين خاويين الوفاض، 0 درهم، ومازال تنتظرنا ان شاء الله بحول الله الدخول المدرسي. ولكن القهوة زوينة صراحه، الله، واخا 27 درهم ولكن تستاهل، والله لا تستاهل. هنا منين سالينا العطلة ديالنا وتسارينا وتبحرنا وشفنا الحباب والعائلة والاصدقاء وراجعين بحالنا لخيمتنا. ايوا شحال هادي ما نزلنا شي حاجه، قلنا نشاركوا معكم هذا المقطع من TGV وتحياتي لكم. ولكن واخا ديك القهوة 27 درهم تستاهل صراحة الله. ايوا هادشي ما كان، هادشي اللي بقى. المهم ردينا باش نركبوا في الطوبيس ولا في الطاكسي ولا باش نرجعوا، الحمد لله. شوف، اهم حاجة وهي نخرجوا نتساراو نديفولاو وكل حاجه. ما الصقعه، ما تبقاوش تخبيو الفلوس بزاف. تهلاو تهلاو في ريوسكم، اتهلاو في ريوسكم. راه ما عرفتش شكون اللي تجيك الموت على غفلة وتصدقي غير يجيو وحدين اخرين يتبرعوا فيهم. انت ضربتي فيهم تماره ويجي واحد يلقاهم باردين. ايوا هادي امونه معكم وتحياتي لكم، ونتمنى نكون هذا الفيديو عجبكم والى اللقاء.